صباح الخير، صباح الخياط، صباح فخري، صباح الشحرورة على عيونك الحلوة. لو تدرين شلون اختاريت لي عذر حتى اخابرك. شنو؟ قلت للمرة راح اجيب لك كاهو جيمر، هي بيض وبصل كافي عليها. شوف شوف هاي السيلفي، شوف. اي لابس دجاجة رصاصي. قول عليك يا رجال. يا ستار، شكو عم؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ولك انا هنا خوش المنطقة، ايش عندك بالمنطقة؟ صدق كذب عمي تحكي؟ كيس مال زبالة وداذبه بالحاويه. داذبه شني؟ داذبه يعني داوديه. انا والهيل غير اعرف الداوديه، حتى اعرف الداذبه. دا شمرة. انا غلام ابوي وهالسمره بالمستشفى. يا مرة. الداشه. دا اقول لك دا شمرة، دا شمرة. ها كانت وين بيتكم؟ بصف المدرسة. ولك صديق كذب خوفتني، كيسك اسود حسبالي مسوي لك جريمة. عمي جاوا اهل الزبالة وينهم؟ عمي اهل الزبالة صار 3 ايام ما جايين. 3 ايام ما جايين؟ 3 ايام ما جايين. اظن عندهم فات. عمي اذا تبيتك بصف المدرسة أي. ما يراد لك افلام، انت بهذا العمر رايح جاي جاي، هاي اغنية صارت رايح جاي جاي رايح. عمي اهاشي لك كيس وذبه بالمدرسة. صايرة دايرة. اخوك مسوي اخ عمي. اخ عمي اخوك ما مسوي لزقت ايدي، لزقت ايدي. اخوك مسويها ربع الزبالة بالمدرسة ما داعي. ما صاير عمي، ما عمي صاير. شنو ما عندنا جهالنا واطفالنا بالمدرسة. انا قايل لك ذبه على ولدك، على جهالك تشي ذبه بالمدرسة. شلون يصير؟ انا اقول لك شلون تعطيني اياه. انا جنبيتك شو مخلي بيه؟ حديد. رحمه على والدي. شوف. تقول لي عندك فايبر، خايب انا طلع عندي مصاج، انت مسودنه والله عندي السوالف. فلاح الحد. شنو هي؟ اجل نفط؟ لا يا نفط، ابنك فشخوه. فخوه؟ ابني ويا الفشخه. ايش مدريني، كيس مال زبالة وقع عليه من المدرسة. وقع عليه كيس زبالة؟ شا هو حاوية؟ كان مبنشر انه بالرقعه مالته برتقاليه. اليوم ولا خابر عمامي والعب لعب. الو ابو كاسب، ابني شبخوه، ابني شبخوه، خرب شبخوه، ابني انشق راسه. ما ندري واحد ذاب عليه كيس زبالة وانشق راسه من الطول للعرض. جيب عمامي وجيب لك coaster وتعال. ماكو coaster، جيب لك فاره بس كون ما جديد. الكروه علي. ايه اليوم الا اخذ فصل مربع، واذا موش مربع شالغي. طبوا جوال طبي. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالخير. اهلا وسهلا بكم، شرفتونا ابو عباس، تفضلوا ابو عباس. ابو خيس خويا. اهلا بكم، 100 احنا وجهاء المنطقة وجابنا جارنا محاولين، اكو حادث صار عند اخونا ابو فلاح. اهلا وسهلا بكم. واحنا جايين بخدمتكم، شنو تامرونا بالخدمة؟ اهلا وسهلا بكم. فلس احمر لا تطيح. عمي خلينا نشوف السالفة يا شنو. اخذ مليارين وواحد الى. طول بالك ابو فلاح، احنا جايين بخدمتك ونريد نرضيك. طول بالك، طول بالك. شو طول بالك؟ انت تعال تعال، انت بس اريد اسالك سؤال لابس لك ستره. قول. لو يجي كيس زبالة لا تخب راسك، شو تسوي؟ افرز اللي بطالع على القواطي، شو انت ما تعرف تحكي؟ يلا قوم لنا حكي. ما انا قصدي يابا، يابا ما ادري بيك دوار. انا ابن 16 خياط براسه من غير الكفة، انت تدري انا عندي 2 ولد؟ الله يخليهم عمي. فلاح وكرار، تدري فلاح الكبير كم مرة مفشوخ؟ كم مرة؟ ولا مرة، تدري ليش؟ لان ما خليته يداوم المدرسة، ساعة انغلبت وكرار انفشخ. ابو قيس خويا، احنا هسه سمعنا الرواية من اخونا ابو فلاح. نعم. احنا راح الولد اللي جابنا هو هم يسولف لكم الرواية. الله بالخير خويا. هلا خويا. عرفتني خويا؟ يا هو ميسي؟ لا انا بجوار، انا اللي اخذت الكيس من ايدي انت. وش تريد الكيس؟ وشمرته بالمدرسة. والحمد لله والشكر ما مات ابنك على ايدك. اي بلي. ظل يرمي من يسولف. شو دنقت؟ شو دنقت؟ شو شاي دبليني يا اخوي. قوم بطرق الشاي شو ما اريد. ابو قيس خويا طلع شو صوت. احنا بعد ما عرفنا القصة وافتهمنا القصة، واحنا اللي ابننا المقصر اصبح ابن اللي احنا راح نحاسب ابننا فصل هو يتحمله، الفصل اللي حملنا على ابننا هو راح يباشر بتنظيف المدرسة مده سنة. عشان خليته بس السنة. لا سنة كاملة حتى بعد ما يكرر العملية وبعد ما تسويها. انظفها كلها. كل المدرسة ولا تسويها بعد. حتى السطح. السطح ولا تخلي كل شيء. ابو عباس انت موجود وربعك اللي جاوا، المدرسة تعتبر بيت الكل. نعم. وبيت العراقيين. وتخرجنا اجيال. اللي ولدها تخرج من عندها، اللي نداوم بها. فاحنا العراقيين تعتبر مدرستهم هي الكل، والمدرسة يعتبر بيتنا كل احنا. احسنتم. أهلا وسهلا. واحنا ان شاء الله بالخدمة. بارك الله. وهذه المدرسة تعتبر بيت الكل. ومشكورين والسلام عليكم. السلام عليكم.